الآن نواصل في السؤال رقم 6 اللي هو أحسب ثابت توازن ك لهذا التفاعل اللي هو تفاعل المعايرة أمامية. حمض الإيطالي قلنا واحد من الإيطالي كيتفاعل مع الأساس القوي H2 ناقص قلنا اللي هو هيدروكسيد الصوديوم، قلنا أساس قوي يشابه بالشريطة H2 ناقص. يعطينا شريط الإيثانولات زائد الماء اللي هو من الماء موجود بزيادة في الماء. الآن واش نلقى أول حسب ثابت التوازن. راح نكتب العبارة تاع ثابت التوازن تاع أي تفاعل كيما شفناها في القانون تاعها اللي هي ك ثابت التوازن لتفاعل المحرك. واش قلنا هي كي في نار. في الحالة العامة أن ثابت التوازن لأي تفاعل هو كسر التفاعل النهائي. وكيفاش يكتبوا كسر التفاعل النهائي؟ عبارة عن واش؟ جداء لتراكيز النواتج فينا مثلا في اللحظة هذه قلنا الماء بزيادة، قلنا ونأخذ الاصطلاح نأخذه في المحل لأنه بزيادة كميته كبيرة جدا يؤخذ كأنه واحد. واضح ما نكتبوهش في العبارة تاع ثابت التوازن. نروحو للتركيز CH3 COOH هو حمض الإيطالي في اللحظة هذه في ماذا؟ HO ناقص اللي هي شريط الهيدروكسيد. هذا الشكل اللي كتبت راه عبارة ثابت التوازن تاع المعادلة. واضح؟ واش نلاحظ الآن؟ درك أنا كي نجي نحسب تبع الفكرة نطبقها في المعايرة، في ثابت التوازن في المعايرة، أو ربما أيضا نطبقها في عبارة ثوابت التوازن أخرى. أولا هذا هو واش؟ انحياز الحمض انحياز الأساس في الماء، هذا تفاعل معايرة. فاش راح نطبق هذه الفكرة؟ أولا في أي نقطة ما حددتش نقطة ذلك ثابت التوازن هذا التفاعل من لم يطلب نقطة مثلا قبل التكافؤ أو عند التكافؤ أو بعد التكافؤ. ما عطانيش الحجم مثلا المسكوب، إنه كون يعطيني الحجم المسكوب أو نرجع جدول التقدم نستعملها باش ندير التراكيز. ولكن هنايا كاينة فكرة بسيطة بصفة عامة واش ندير؟ ركزوا معايا مليح مع المعادلة هذه. راح ندير واحد الطريقة بسيطة جدا ديما تخدم بها في ثوابت التوازن. واش ندير؟ نضرب، أنا حاب ندير هذه الفكرة هي عملية رياضية فقط. ضرب تقسم على شوارد تركيز شوارد H2. لماذا؟ علاش؟ واحد يقول لماذا بالضبط شوارد H2. لاحظ معايا أولا شوارد H2 عندها علاقة بالكا أو يعطيوه لكم بعد في المعطيات اللي هو ثابت تفكك ذاتي للماء. وأيضا شوارد H2 عندها علاقة بماذا؟ بالكا تاع هذه الثنائية. فاهمين؟ تسمى الشوارد H2 تدخل في عبارة الكا وتدخل في عبارة الكا لذلك أنا ضربت القسم تاعنا باش تخرج لي هذه العلاقة. شوفوا معايا واش ندير. راني راح نديرها هاني درت دائرة على هذا الجدار. واش قم بكل بساطة زيد ندير دائرة على هذا الجدار. شنو ندير؟ هذا الأخضر. واش نلاحظ هنايا؟ واش نلاحظ هنا؟ أولا جداء تركيز H2 هو H2 ناقص، قلنا يمثل الجداء الشريطي للماء المقطر ك جيد. ثم تركيز شوارد إيثانولات الناتجة في هي من الشكل أساس H2 على الحمض، هذه يمثل كا تاع الثنائية. جيد. هذا بالتعريف هو كا للثنائية CH3 في واش؟ CH3 سي ناقص. متفاهمين؟ ودرك نركز معناها ثابت التوازن يمين لا يتبع. خرجت العبارة هذه هي كا على كا وتساوي نزيد نكمل. دوك انا الكا ما عنديش نقدر نحيدو في التمرين ربما يكون عندك إلا كان ما عندكش تما هنا في المعايرة فاش تجيب كا؟ ركزوا معايا. كا واش يساوي؟ بالتعريف هو 10 قوى ناقص بي كا. والكا واش يساوي؟ 10 قوى ناقص كا بي كا بي كا. من بعد تولي لك عفوا
النتيجة يطلع يقول لي 10 هو بي كا او ناقص كا بي كا وتساوي 10. دونك ركز معايا مليح. كا هنا يعطيك كا في التمرين 10 هو ناقص 14 معناها البي كا او هو 14. متفاهمين؟ البي كا او تاع الماء هو 14 نكتب هنا 14 ناقص البي كا دوك البي كا ايضا ما عطاهوكش في المعطيات. هو عادة يجي في التمرين يكونوا في المعطيات او ربما يطلب منك شي حسابه ربما يطلب. قلنا البي كا هو ناقص لوغاريتم الكا. انا الا حسبت الكا بالتراكيز راح ندير ناقص لوغاريتم الكا بكا، ولكن عندي معايره ومعايره هذا الحمل هذا هو ضعيف. قلنا ضعيف. واش قلنا البيان تاع حمل ضعيف بماذا يمتاز؟ يمتاز بنقطتين تكافؤ او غادي شفنا الطريقه تاع عندنا هنا هو نقطه نصف التكافؤ اللي هي عند نسميها افتحه وتساوي في بي او 2 معناها تقسم تخرج لك هذه 10 هاي 5 ونتيجه اللي نورمالمون هنا هذه واش نسميها؟ نسميها 1/2 في بي او اللي هي 5. مادام لقيت هنا 10 مليلتر كي تحسب 2 4 6 8 10 هاد 5 تجي هنا فاهمين؟ 10 على 2 هاي وجه 5. تسمى نقطة 1/2 في بي او تسقطها البيان راح تطيح نقطة نسميها او فتحة. هذه هي او فتحة تسمى نقطة نصف التكافؤ. هذاك او فتحة هذه عندها إحداثيات. او فتحة نقطة نصف التكافؤ الإحداثية تاعها هي 1/2 في بي او و بي كا ا. دوك يولي بي اش هذا اللي نعاود نسقطو عند او فتحة كتسقطو كاع على الجهة تاعك راح تبقى نقطة هنا هاي هي بي كا ا. واضح الفكرة؟ بي اش الذي يوافق نقطة نصف التكافؤ وهو بي كا ا. نقدر نبرهن العلاقة هذه عن طريق علاقة بي اش بدلالة بي كا ا. واش يساوي بي اش؟ يساوي بي كا ا ماذا؟ يزيد لوغاريتم الأساس على الحمل. ومن بعد نقدر نروح جنب التقدم ونجبد عندنا نصف التكافؤ تراكيز تاع الأساس تراكيز الحمل كي نعوضها نلقاها تروح بصفر تخرج لي بي اش يساوي بي كا. هذه نقدر نبرهنها وإن كان كيجي سؤال. أما الآن كيطلب منك تستنتجها مباشرة. عندنا نصف التكافؤ بي اش هو بي كا. قال أنا تجي تشوف تلقاها عندك 2 هاي هنايا حوالي 4.8 هذا النقطة اللي هي تقريبا البي كا ا تاع الاس اش تاع هو 4.75 إلى 4.8 معروف. هاي خرجت في البيان. نجي نكتب هنا 4.8 واش الباقي؟ 14 ناقص 4.8 9.2 نورمالمون 9. عدد كبير جدا 10 قوة 9 رتبة 10 قوة 9 حوالي معناها أكبر من 11. واش صح؟ علاش كتبت 10 قوة 4 أكبر 10 قوة 4؟ ركز معايا مليح. حنا في الدرس ديالنا قلنا بلي تاب التوازن عنده علاقة بالطوفينال لا ولكن علاقة بين تاب التوازن اللي هي تساوي طوفينال في سي على 1 ناقص طو فينال أو عفوا طوفينال مربع في سي على 1 ناقص طو فينال. هذه بحالها في الدرس وقلنا كل نوع لك التراكيز إلى آخره تاع الطوفينال به تاب التوازن لو يكون طوفينال أو تاب التوازن أكبر من 10 قوة 4 راح الطوفينال تكون أكبر من 99%. معناها تقريب تفاعل تام شبه تام معناها راهو تام معناها 99.99 راك دخلت في التفاعل التام. وبالتالي بناء على هذه الفكرة قلنا ما يكون تاب التوازن تاع أي تفاعل أكبر من 10 قوة 4 نعتبر التفاعل تام جيد. هذه ملاحظة. أو بعبارة أخرى تاب التوازن ماشي يكون كيما قلنا تاب التوازن تاع تفاعل تام تبقوها نظريا فقط. معناها باش يكون تفاعل تام لازم يكون التفكك الحمل كلي معناها التركيز تاعو في النهاية تركيزه يؤول إلى صفر. راك تقسم على صفر معناها تروح لماذا؟ جيد. تاب التوازن يروح لماذا؟ نظريا هذه نظريا فقط.
حنا قلنا كيعود اكبر من 10 قوه 4 فهو عباره عن تفاعل تام، وهذا هو معنى تفاعل المعايره. وبالتالي نقول نستنتج نستنتج ان تفاعل المعايره تام. هذه هي الفكره اللي خرجنا بها، وبعد ذلك خرج تفاعل المعايره تام. الان بالنسبه للسؤال 7، احسب طو فينال من اجل حجم قدره 5 متر معناها عند نقطه نصف التكلفه، ثم حدد تراكيز في المزيج، لانه كي نحسب هنا طو فينال من بعد نقدر نلقى تراكيز الموجوده في المزيج تاع الافراد. ملاحظه بالنسبه لحساب طو فينال، هو لازم تكون عندك فكره هنايا، لازم نوضح الملاحظه ضروري. كاين طو فينال ربما بعض التلاميذ يخلط الفكره بين طو فينال تاع تفاعل المعايره وطو فينال تاع انحلال الحمض ولا الاساس في الماء. هذه لازم نوضحوها. اولا كيعود عندك حمض ينحل في الماء، قلنا عباره طو فينال تقدر تكتبها من الشكل H3 زائد على CA. كون يكون اساس تولي من الشكل HO ناقص فينال على CB. هذا كيعود انحلال الحمض وانحلال الاساس. متفاهمين؟ في الحمض تركيز H3 زائد على CA، وفي الاساس تركيز HO ناقص على CB. هذه كيعود انحلال الحمض او انحلال الاساس في الماء. هذه في عباره طو فينال. اما الان انت راك تحسب طو فينال تاع المعايره، وفي الحاله هذه تاع الحمض الاساس قد تلقى اقل من 1 ولا تساوي 1. تسمى على حساب الحمض تاعك، اذا كان قوي هاو يلقى طو فينال تساوي 1، اذا كان ضعيف اقل من 1 الى اخره. اما الان هنا بالنسبه للطو فينال، حنا راك على بالك باللي قلنا تفاعل المعايره من خصائصها انه تفاعل تام، معناها راح تلقى طو فينال راهي واحد. متفاهمين؟ لذلك ما لازمش نخلط الطو فينال فقط مع تاع المعايره مع الحمض الاساس. هذه الاولى الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه انه عندك طو فينال راهو بالضبط راح يكون يساوي 1 بان تفاعل المعايره تم اختصار. كيفاش دير طو فينال؟ غادي نجي هنا واش ندير؟ انايا عندي تعريف طو فينال حساب نسبة التقدم النهائي واش تساوي؟ طو اف هي ماذا؟ اكس فينال على اكس ناقص جي. هذا هو السؤال. دركا بالتعريف نسبة التقدم النهائي لأي تفاعل هي التقدم النهائي على التقدم الأكبر جي. خلاص. دركا حساب اكس ناقص حساب لازم نحسب اكس ناقص ونحسب اكس فينال هو ضمن هنا. متفاهمين واش غندير؟ الآن حساب اكس ناقص شنو نعرف اكس ناقص؟ شوف معايا وياك. أول الفكرة راهي بسيطة جدا. قلنا التقدم الآدمي هو الذي يوافق كمية المادة التي تعدم المتفاعل المحيط ولا المتفاعل اللي تعدم أولا. معناها في التفاعل عندما يكون تام أو عندما يكون محيط، معناها ينتهي أحد المتفاعلين، هناك قيمة تقدم تعدم ذاك المتفاعل المحيط هي إكس ماكس. وإذا كان نعدمو في زوج هي إكس ماكس، ما تعدمو في زوج مع بعضها. معناها يا إما يكونوا متساويين الانعدام عند نفس القيمة مزيج ستوكيومتري، أو واحد يعدم قبل الآخر، بمعنى المتفاعل المحيط الإكس اللي تعدم ذاك المتفاعل المحيط هي ماذا؟ هي إكس ماكس. جي. شكون هو المتفاعل المحيط عند النقطة هذه؟ دونك هذا هو السؤال المطروح. معناها كي تعرف المتفاعل المحيط نقدر نجد منه إكس ماكس. قبل التكافؤ، شوف راك عندي ها التكافؤ، ها حجم التكافؤ، منا قبل التكافؤ ومنا بعد التكافؤ. بعد التكافؤ قبل التكافؤ. قبل التكافؤ قلنا المتفاعل المحيط هو الموجود في البيشان اللي هو ماذا؟ جيد. لما نقولوا في بي تساوي 5 مليلتر قبل التكافؤ ومنه فإن HO ناقص هو المحيط، أي بما أنه محيط معنى كمية المادة تاعو النهائية في اللحظة هذه صفر. عند 5 مليلتر كي تاخذ منه 5 مليلتر يخلص تخلص تتفاعل كلها. 5 مليلتر هذه كمية المادة اللي فيها تتفاعل كاملة. بمعنى نجي هنا واش ندير؟ سي بي في بي ناقص إكس ماكس تساوي صفر. مادام نعدم معناها عندي إكس ماكس، وبالتالي إكس ماكس شنو يساوي؟ سي بي في بي ويساوي ماذا؟
سي بي زينها في البداية قلنا 2 في 10 قوة ناقص 3 في بي 5 في 10 قوة ناقص 3. هاي باش تولي لتر، باش تلقى كمية المادة بالمول، خاطر تقدم راك مع عبارة وحدة المول. 10 قوة ناقص 6 و10 تولي 10 قوة ناقص 5. خلاص أنا لقيت إكس ماكس عند 5 مليلتر. واش فعل بها هذه عبارة. الآن نقدر نكمل هنايا. أنا أسئلة جاوبنا منها. خلينا نقول السؤال الأخير. أو بمعنى آخر نقدر نقول هنايا ندير بلي إكس ماكس هي سي بي في جي. الآن كيفاش نحسب إكس فينال؟ حساب بالنسبة لحساب إكس فينال شنو يعني؟ نرجع للتقدم. هنا في المعطيات هذه لازم نشوف إكس فينال، العلاقة اللي نقدر نخرج بها إكس فينال من الجدول. أنا ما نقدرش قادر باش أنا عبارة هذه مجهولة. هنا الحمض أيضا ما عنديش علاقة. واش تلاحظوا هنايا؟ أولا هذا تركيز أش ناقص كمية المادة درك هذه، شوفوا معايا واش تساوي كمية المادة من جدول التقدم هنا. ان تاع اش ناقص هي ماذا؟ سي بي في بي ناقص اكس فينال جي. هذه ان اش ناقص هي كمية المادة عند لحظة أو عند ما نسكب هذا الحجم. هذا هو المعنى. أنا لا خيارات اش ناقص نقدر نحسب كمية المادة تاعها ولا لا؟ نقدر نحسبها. علاش؟ خاطر كون نعرف كمية المادة عند 5 مليلتر تاع الاش ناقص نقدر نجبد اكس فينال من العلاقة هذه، خاطر سي بي في بي معلومين. فهمتوا علاش اخترت هذا؟ كون جا تفاعل الأساس مع حمض قوي نختار اش 3 او زائد. لماذا؟ تفهمني علاش اخترتها. أولا كمية المادة واش تساوي بالقانون؟ كمية المادة عندما نصل حجم قدره 5 مليلتر هي تركيز في الحجم، بمعنى تركيز اش او ناقص في توتال. يحط في لازم في الحجم الكلي. واضح جدا. وتساوي سي بي في بي ناقص اكس فينال. نروح منها نقول اكس فينال واش تساوي؟ شوف معايا رجع اكس فينال عندها ناقص هذه كي ترجعها لنا تولي زائد. هاي ولات زائد. رجع دونك هذا الطرف رجعها في بلاصه اكس فينال. شوف تبادلنا برك تجي تولي سي بي في بي ناقص تركيز اش ناقص في وتساوي. شوف معايا ماشي مثل درك هنا ملاحظه الاش ناقص هذا واش يمثل التركيز ديالو باش تعرفوا. عاده حساب تركيز اش ناقص هو يؤول الى حساب ماذا؟ حساب اش 3 او زائد ونحسبها بالكابل. خاطر واش عندي هذه القاعده انه تركيز اش 3 او زائد الجداء هذا محقق في المحاليل المائية كلها دائما. تركيز اش 3 او زائد في تركيز اش ناقص يساوي الكابل اللي هو 10 قوة ناقص 14. متفاهمين؟ كي تعرف واحد من هذو تلقى الاخر. انا هذا نحوس عليه هذا صح. هذا من يجي قال لك عندي حجم في بي او يساوي تسمى عندنا نسبة تكافؤ 5 مليلتر، وعند 5 مليلتر شحال بي اش؟ هو بي كا. تسمى تركيز اش 3 او زائد هو 10 قوة ناقص بي كا. وبالتالي تركيز اش ناقص هذه واش تساوي؟ كا او على تركيز اش 3 او زائد. هاهي الكا او هو 10 قوة ناقص 14 والاش 3 او زائد 10 قوة ناقص بي كا ا اللي شفناها البلا هذيك تاع 4.8 ياك متفاهمين؟ تسمى انت بركا واش تساوي هذه؟ تساوي 10 كي طلع نكتب تسمىها 10 قوة ناقص 14 على 10 قوة ناقص بي اش اللي هو بي كا او 4.8 تولي درك هذه ناقص 14 زائد 4
فاصل 8 في توتال ناقص عفوا نجيب الطرف تاعو سي في بي ناقص 10 ناقص 14 زائد 4.5 في توتال شنو هو؟ الحجم الكلي عندي 20 زائد 25 خاطر ما نبيش فيه 20 عاير 20 زدت هبطت 5 اللي قال احسب عندها سماتو لي جاي 25 في 10 هو ناقص كذا. شوف العدد اللي يكون صغير هذا تسكاكاتيس كان صغير جدا معناها بالتقريب النتيجه هذه بالتقريب شوف معايا هي سي بي في بي هذه مهمله تقريبا من القيمه هذه. ولا كنت تحسب كيما حسبنا سي بي في بي دينا 10 قوه ناقص 5 تجي هناك 9.9 في 10 قوه ناقص 6 مثلا معناها بالتقريب 10 قوه ناقص 5 النتيجه نفسها اللي هي 10 قوه ناقص 5 مول. واضح الفكره؟ قلنا هذا العدد شوف 10 قوه ناقص 14 زيدها هاي تولي 10 قوه ناقص 9.2 وزيد ضربها في 10 قوه ناقص 3 تولي لك 10 قوه ناقص بالتقريب 12. 10 قوه ناقص 12 تقريبا مهمله امام القيمه ما تأطرش. الطرح هذا معناها يعطيك نفسها تقريبا هي هذه بعدها وتخرجها. هاني لقيت اكس فينال سماني جينا واش نعوض باللي اكس فينال بما يساوي بالتقريب 10 قوه ناقص 5 على 10 قوه ناقص النتيجه 1. متفاهمين كيفاش الطريقه نحسب الطو فينال في المعايره تحسب اكس ماكس عن طريق شوفوا نراك الحاله قبل او عند او بعد التكافؤ المتفاعل الوحيد هذيك كميه الماده تاعو ثم تحسب اكس فينال عن طريق المعايره المعايره اللي بدل انه نقدر نحسب كميه الماده تاعو اللي في الجدول هذا نقدر نحسبها ها هي خاطر عندي بي اش يا تحسب اش 3 زائد اللي تحسب بها من بي اش 3 زائد من البي اش لازم نحسب اش ناقص هذا ما تفاهمين. وهي نفس الطريقه تستعمل دائما في هذا الحساب. ماذا تستنتج دائما؟ تفاعل المعايره نقول تفاعل المعايره تاع نفس الفكره ديالها. حدد تراكيز الافراد في المزيج. نعم راك نكملوا تراكيز الافراد. واش راح ندير؟ نجي هنا هاي نكمل هنايا شوف معايا اول حاجه بالنسبه لتراكيز الافراد دائما اللي تجي في الاسئله النهائيه تراكيز الافراد. فكره بسيطه جدا في تراكيز الافراد. واش هو نحسب الافراد اللي موجوده عندي في المزيج هنا شوف عندي الزوج هذو دائما لازم نكتبهم موجودين في المحل المائيه مهما كانت خلاص هادو نتيجه عجبك الشريده تاعنا. ثم عندي الشريده هذه وعندي هذا الايطالي ها متبقيه والشريده. ثم ما تنساش الان ابليس تاع الهيدروكسيد الصوديوم هبطت مع الار اش ناقص ما تنساهاش هي موجوده في الاخير قلنا الماء بزياده كاين الماء اللي هو بزياده اسم الكميه تاعو كبيره مقارنه معاه. انا واش يبي نحسبها اولا تحسب تركيز اش 3 او زائد 10 قوه ناقص بي اش وتساوي 10 قوه ناقص بي كا 10 قوه ناقص 4.8 راك حسبتها. علاش؟ خاطر قال لك عند الحجم 5 ملم وانا عندي حجم 10 ملم عندي البي اش يساوي بي كا 4.8 هاني لقيت تركيز اش 10 الروح اش او ناقص هي نفس الطريقه كيف حسبنا منها دائما اش او ناقص تحسبها من اش 3 او زائد هي كا او على 10 قوه ناقص بي كا وتساوي 10 قوه ناقص 14 زائد 4.8 النتيجه 10 قوه ناقص 9.2 مول على نجيب هاويت هذا الزوج. دائما تحسب بهذه الطريقه تراكيز الافراد في المعايره الاش او ناقص اش 3 زائد تحسب بنفس الطريقه ديما هكا اش 3 زائد تحسبها بالبي اش 10 قوه ناقص بي اش ولا اش او ناقص تنتجها من الكا او. ثم نروح وين؟
أنا بليس سميتو أنا بليس سهلة، تركيز سهل. شوف مليح، واش يساوي تركيز الشريدة؟ هو كمية المادة تاع الشريدة على الحجم. دوك الشريدة اللي موجودة راهي موجودة في نسيج 5 زيد 20، خاطر انت كيجينا نديرو معايا هبطنا 5 مليلتر، من بعد كي هبطت البيشر يقول لك تسمع 20 مليلتر، تسمى المزيج تاعكم فيه 20 مليلتر، وبالتالي تركيز الشريدة راهو في حجم كلي في توتال جيد. شحال كمية المادة تاعها؟ كمية المادة اللي هبطت الحجم هي سي بي في بي في البداية، خاطر كان عندها تركيز الشريدة هذه كان التركيز تاعها هو سي بي، وهبط حجم 5 في بي سي بي في بي. تجي تعوض هذه جدا، ماشي تركيز سي بي 2 في 10 قوة ناقص 3 في 5 في 10 قوة ناقص 3 على في توتال ضرب 25 في 10 قوة ناقص 3. تروح هذه مع هذه الإن في هذاك غتجي 0.5 قيمة حط النتيجة بالموع 10 على 25 نورمالمون اللي هي تخرج لنا نورمالمون 0.5 في 10 قوة ناقص 10 على 25. نعم تولي هكا على 25 مثلا في 10 قوة ناقص 2 مو عيد، خاطر هذه 10 تولي 10 قوة ناقص 2. واضح؟ هذه حسب التركيز الشريدة ديما يحسب. شوف ثاني الشريدة غير فعالة دائما تحسب إذا كان الأساس سي بي في بي على في توتال في المزيج، وإذا كانت عاد حمضية سي أ في أ على في توتال. تفهمين؟ هذه في المعايرة دائما تحسب في المزيج. خلاص دوك واش مازال تركيز الشريدة هذه وتركيز إيطاليك. شوفوا معايا في جدول التقدم تركيز الشريدة هذه واش يساوي؟ إكس في دائرة توتال كمية المادة تاعها. طبقت نفس القانون كمية المادة على الحجم، والحجم لازم يكون كلية، خاطر راك مزجت محلولين في البيشر اللي هو المعاير، وزدنا ثاني واحد المعاير اللي هبط، سماها إكس فينال عفوا على في توتال. قلنا في توتال شنو هي؟ دائما 25 في 10 هو ناقص 3 ديال في توتال. في توتال 25 في 10 هو نفسها. والله باللي درك الكلمة هذه إكس فينال واش دينا هاد بها؟ إكس فينال قلنا هي نفسها ماذا؟ بالتقريب سي بي في بي، بالتقريب إكس ماكس، خاطر التفاعل تاعها سي بي في بي. هاي إكس حسبنا هاد بها، واضحة الفكرة؟ خرجت لنا سي بي في بي اللي هي بالتقريب بالشكل هذا 2 10 قوة ناقص 3 في 5 10 قوة ناقص 3. تروح هذه مع هذه تخرج لنا نفس خرج تقريبا هذا يسمى تركيز الشريدة هذا. ماشي الآن يبقى الأخير هذا نحسبو من بعد بنفس الطريقة. واش ندير تركيز سي اش 3 سي او او اش ماذا يساوي؟ يساوي سي ا في ا ناقص اكس فينال على في توتال. حجم الكلي ديما. الان درك نعوض واش في الكلي تخرج لي قلنا هذا حسبناه سي ا قلنا لقيناه بال 10 قوة ناقص 3 اللي ذكرتها في الحساب في ا 20 في 10 قوة ناقص 3 نحولها ناقص اكس فينال قلنا راهو سي بي في بي اللي قلنا عليه حسبناه قبيله ها وين هو هنايا اكس فينال بي عفوا سي 2 في 10 قوة ناقص 3 في اللي هو 5 في 10 قوة ناقص 3 على 25 في 10 قوة ناقص 3 جي. هذا التعويض هذا فقط. هنا ملاحظة نقدر نشوف واش ندير 10 قوة ناقص 3 10 قوة ناقص 3 10 قوة ناقص 3 راح تبع بعضها. تولي لك هنا شوف معايا 10 قوة ناقص وين تخرج 10 قوة ناقص 3 على المشترك. ها هي كاين ناقص هنا خرج، وعندي هنايا 20 وهنايا 2 في 5 تسمى شحال؟ تولي 10 20 ناقص 10 راهي 10 مع 10 قوة ناقص 3 تولي 10 قوة ناقص 2 على 25. ها هي نفسها 1 على 25 في 10 قوة ناقص 2 مول على 3. علاش خرجت نفس الملاحظة هنايا؟ لماذا؟ هاني عند نسبة التكافؤ لا توجد صفة
الغالبة، لأن صفة الحمض أو الصفة الأساسية هذه والصفة الحمضية هذه عند نصف التكافؤ كونوا متساويين في التركيز. لا توجد صفة غالبة بي اش يساوي بي كا ا، وبالتالي راني صحيح في الحساب. بي اش يساوي بي كا ا، لا توجد صفة غالبة. متفاهمين؟ حسبنا تراكيز الأفراد. يجي بهذه الطريقة يقدر يجي السؤال بلا بدون حساب طوفيمال تراكيز أفراد. تحسب بنفس الفكرة اللي نطبق فيها. معناها يا إما يجي السؤال احسب طوفيمال تحسبها بالطريقة هذه، ولا احسب تراكيز أفراد فقط بلا ما يعرج على حساب طوفيمال. متفاهمين؟ هي نفس الفكرة راهي تستعمل. هذه هي الأفكار اللي نستعملها في المعايرات كاملة نفس الطريقة. متفاهمين؟ ملاحظة بقى لي سؤال تاع الجدول. نتكلم على الجدول هنا برك فقط. يعني ما هو الكشف المناسب في غياب البي اش متر مثلا؟ حاب ندير معايره لونيه، حاب لازم يكون هناك كشف مناسب. كشف مناسب باش نشوف اللون. المعايره اللونيه تعتمد على ملاحظه اللون باش نعرف نقطه التكافؤ، نعرفها عن طريق تغير اللون. لذلك هناك كشف مناسب وشفناه في الكشف اللون وقلنا الكشف اللون تمتاز بمجال تغير اللون. مجال التغير اللوني معناها تم يتقارب التداخل اللوني. واضح؟ تسمى العين المجرده. العين المجرده ما تلاحظش لون غالب في المجال هذا. مثلا نعطيكم مثال: ازرق البروموتينول. ازرق البروموتينول 6.2 و 7.6 في المجال هذا الداخل ما كاينش صفه غالبه. واضح؟ على ما كاينش صفه غالبه معناها اللون الاصفر تاع الحمض واللون الازرق تاع الاساس في المجال هذاك كاينه صفه غالبه، ولكن ما نلاحظش اللون تاعها. لازم يكون اكبر منه ب10. على اللي خرج المجال تقريبا بي كا زائد 1 بي كا ناقص 1. هذه شفناها في الدرس. لذلك دوكا باش نعرف الكشف المناسب واش ندير؟ نروح نشوف بي اش التكافؤ. بي اش التكافؤ هذا قلنا 8.3 بالتقريب. 8.2 8.3 على حسب الصدى الرئيسي. اين ينتمي؟ اسم 8.3 هذه تنتمي هذا خطأ مرفوض. تنتمي لهذا وهذا مرفوض. تسمى هذا 8.2 و 10 معناها ينتمي الى مجال 8.2 و 10 اللي هو مجال ماذا؟ فينول فتالين. معناها المعايرة هذه لازمها فينول فتالين. لازم نجيب كاش فينول فتالين من المخبر ونحطو ونضيفو للبيشة ونبدا المعايرة. كي يتغير اللون مباشرة راني عندها نقطة التكافؤ. واضح الفكرة؟ ديما باش تعرف الكشف المناسب روح هز بي اش اللي جيت لها هنايا وشوف واش من مازال ينتمي او يعطيك مجالات التغير اللونية تاع الحالي باختصار. هذا هو باختصار شديد هذا الموضوع تاع المعايرة. حاولنا قدر الامكان ان نلخص جميع الافكار ان شاء الله، ونتمنى تكونوا استوعبتوا الاكبر او اكثر عدد ممكن من الافكار في هذا الموضوع، وبالتوفيق ان شاء الله في دروس اخرى.